السلام عليكم ورحمة الله، أزول فلاون، تحية كبيرة لكم وكل كيما راكم، وتحية للشعب الجزائري اللي شرفتونا أمام العالم، درتوا لنا ضربة تاريخية يا جماعة، شرفتونا بالوعي تاعكم، بالتحضر تاعكم، بالأخوة والمحبة والتنظيم تاع المسيرة 22 فيفري، يعطيكم الصحة، تحية من الكبار خلاه. بصح خاوتي التحدي مازال، هذه كانت خطوة أولى، التحدي مازال والتحدي أكبر راح يكون يوم 1 مارس 2019 نهار الجمعة بعد صلاة الجمعة يا جماعة، تحدي كبير كبير وراح تكون مسيرة تاريخية أقسم بالله خاوتي، رايحة تتكتب في الكتب تاع التاريخ وتاع اللي حيقراوها في المستقبل. هذه يا جماعة المسيرة وهذا الوقفة وهذا التنديد تاع 1 مارس راح يغير مجرى التاريخ في الجزائر يا جماعة. نعولوا عليكم تكونوا بكثرة، les familles، les jeunes، الطلاب، معطوبي الجيش، الصغار، الكبار، الشياب، كله لازم نخرجوا في جو تاع فرحه، في جو تاع تفاؤل، في جو يكون منظم. بصح خاوتي ما تنساوش باللي العصابة الحاكمة راهي غاضبه بزاف وراح تدير المستحيل تاعها باه تحطم المسيرة، راح تحاول تخلق العنف وتحاول تخلق اشتباكات وتحاول تخلق يا جماعة ديك la zizanie بيناتكم باش تفزد الصورة اللي انتم رسمتوها هذا الاسبوع. لازم تحافظوا surtout على السلمية خاوتي، تبقى الاخوة، اللي تشوفوا يكسر ما يخليش يكسر، اللي تشوفوا يزلق ما تخليهش، اللي تشوفوا عناصر دخلت ما تخليوهمش يا جماعة. حاجة ثانية، الشرطة والجنود والدرك راهم كل خاوتنا، شعاركم يا هذا هدد العالم كامل يا جماعة، هذوما خاوتنا ما هم جايين من planète واحدة اخرى، هذوما الجندي والشرطي راهو حاب يندد بصح مسكين ما يقدرش، وحنا نتفاهموا الوضع ونتفاهموا الوظيفة ونتفاهموا المهنة تاعو. donc ما تردوش للاستفزازات يا جماعة، لكن ضربوكم بالماء معليش اهرب ما فيهاش عيب، المهم ما توقعش الاشتباكات وما تطيحش في فخ السلطة اللي حابة تشوف المواطن يهز الاحجار ويضرب يا جماعة الطوموبيل تاع la police. هذه ما ديروهاش، لا للعنف مع الشرطة، بالعكس الشرطة خاوتنا. حاجة ثالثة مهمة جدا يا خاوتي، التصوير. عم بالكم باللي الاعلام مسكين راهم يهزوا في الصحافة، راهم يمنعوهم، راهم قافلين عليهم. انت هو الاعلام البديل، هز التليفون وصور وابعث للمغاربيه ولا حط في الفيسبوك ودير مزية على وجه ربي، دي بيناتنا بركة. ما تصورش بالتليفون بالطولك، ديروا بالعرض يا جماعة باش l'image تجي كبيرة وكامله، وابعثوا هاد les photos يا جماعة partout. ما تنساوش حاجة رابعه مهمة، الشعارات تاعكم يا جماعة، راهم قاعدين يقولوا الشعب يطالب بالتغيير وتفلسيف، لا ما تنساوش ما كانش شعارات التحزب، ما كانش شعارات مع الدينية، ما كانش شعارات عرقيه، رانا كل خاوه، شمال جنوب شرق غرب، مسيره واحدة نحو امام خاوتي من اجل هذه العصابة اللي حكمه البلاد. حاجة مهمة جدا ما ننساهاش يا جماعة، قناة المغاربية راهي حاضره معاكم من الصباح لليل باش تغطي. واخر نصيحة نمدها هما زوز، لا درتوهم معليش، لا ما درتوش معليش، على وجه ربي بركة. اذا طاح الليل خاوتي فضت المسيرة، ما كانش مسيره بعد الليل parce que بعد الليل راح يوقع تكسار. والثانية يا جماعة مهمة جدا، اذا قدرتوا تنظفوا المكان باش تزيدوا تعطيهم كفه يا جماعة على التحضر والتطور الفكري اللي عندكم، نظفوا المكان. حاجة خامجه عاودوا هزوها. وما تنساوش بركة خاوتكم الشرطة، اذا تقدروا تمدوا لهم حلوة ورده، ماش راح تقولوا نعشق فيك ولا، المهم ورده تكون رمزية باش نصوروا ونمدوا رسالة للعالم، ها والوعي والفكر تاع الجزائريين. نعول عليكم بعد صلاة الجمعة درس كبير للعالم من عند الشعب الجزائري.